شوف خرجي عليا برا، ما بقيتش بغيت نشوفك هنايا، سمعتي؟ خرجي عليا برا. نهار الاول عقلي باك ولا الدراري، خذ بنتي، خذ بنتي، بنتي زوينه، بنتي درويشه، بنتي في شي شكل. شو راه بنتي في شي شكل نيت، شو سنطيح تيقردوا عليها الكيف. ياك دابا انا سنطيحتي يقردوا عليها الكيف. اه يقردوا عليها الكيف. واخا انا غادي نخرج برا، وتا من الدار هادي اللي كنخلص لها انا كراها انا نخليها لك. الا تياكلوا الماكلة تبطي وانت تطلع لك سنطيحتك. سيري. انا غادا نخرج. وا سيري بحالك. تو سيري جيبي حوايجك من الزنقة. فين ادريس؟ بخير هاني. فينك؟ شوف تقدر تجي عندي، دوز عندي راه بغيتك ضروري واحد. صافي شحال ديال الوقت؟ صافي ماشي مشكل، اجي دوز عندي، انا تلقاني في الدار. المهم ملي توصل صوني عليا. صافي يلا. فين؟ هاني. مزيان. كلشي مزيان؟ وهذا؟ بخير. صحيحة؟ شوية الحمد لله. مالك بنتي ليا مشطون؟ عايز باش تونسني شوية وصافي، واحد المشكل. علاش مالك؟ فين هي المدام؟ فين هي المدام؟ صيفطتها لدار وطلقتها. طلقتي المدام؟ شنو السبب؟ خداماش ليا، فيها واحد ال défaut. شنو ال défaut؟ شنو هو ال défaut؟ ال défaut انا ما لقيتش ليه الدواء ديالو داك ال défaut، شحال نقلب على الدواء والو يا صاحبي. شنو هو ال défaut؟ تاكل ما تيهبطش الماكلة لتحت، الدايه كطلع الماكلة غير سنطيحتها، هادو جوج كبار ما سنطيحتها. خداماش ليا واخا دريس هذيك، بصح ما كانت بخير. دابا على هاد ال défaut انت مشيتي طلقتيها؟ واش بغيتيني شنو؟ بغيت هادشي بارك اصاحبي، كنت بصح معاها، كنت انا وياها بخير، الله الا كنا بخير. جانا تخربيق هادشي اخويا. اش بغيت تخربيق؟ انت راك تصاحب معاها ولا الا كنت واكل الخبز اصاحبي، تدبر عليا، تتزوجت بها ومشينا ندبر عليها. وراه مرتك هادي. وراه على حتى العويج من الصرج من هنا. خويا هادشي راه ما كيضحكش. والله يا خويا كنت بصاحب لا معاك تسمح لي. بخير انا واحد. الزواج هذا. صاحب هذاك. انت تعرف. شنو انا؟ انت تعرف اخويا. عرفتي. تطلقها باش تصاحب معاها. واخا هادشي اللي كاين دابا، هادشي الوقت هذا راه كاين، عاد تزوجت طلقت صاحب، ما هي يعني ما تعرفش واحد اخرى، ما هي. فين؟ كي دايرة بخير؟ لاباس عليك؟ علاش ما كنتيش كتجاوبيني؟ واش حاطة حداك؟ هاكا. فينك كاين؟ فين هي؟ بغيت نعيط لك وصافي، توحشتك داكشي علاش نعيط لك؟ اش غديري يا ساعة غضب؟ دابا لا الرجوع محال، واش الرجوع؟ لا راكي عارف انت دابا ثلاث المرات حنا كنطلقوا دابا وفي الدين ديالنا ما كاينش هادشي، ما يمكنش ليا نرجع. فكرت في واحد الحل مزيان والله، خدام ليا ولك. نرجع نتصاحب كيف كنا في الاول حسن، والله هادشي هو اللي بان ليا مزيان، كنا بخير. وانت شتي كلشي على عيني، كنا مصاحبين ضربنا 7 سنين، تزوجنا 6 شهور طلقنا 3 المرات، 6 شهور 3 المرات، كل شهرين مرة. شوفي كيف ديري صافي. فين نطلع؟ المهم انت راك عارفه الدار فين كاينه، هذيك الزنيقه الاولى لا، الزنقة الثانية لا، الثالثة حتى هي لا، سيري حتى الرابعة ان شاء الله، نتلاقاو في الرابعة. باش ما يشوفنا حتى واحد، راك عارف الدار كامل عرفنا حنايا. يلا باي. يلا. الغلطة بينك جت من عندي، الغرام صعيب وحالي تهول، يا أنا حالي تهول. عداوة سنين وين المحبة وين، مرجع كلام والاخبار هبال، والاخبار هبال. انا اللي خسرت معها وعديت، هي اللي بكات وانا اللي ندمت، ياك انا اللي ندمت. سالولي عليها بالك تولي، يمكن الشوق نساها في ما فات، ما فات. علاش قلبي انا ما عندي زهر، في كل مكان حوست عليك ليالي، قولي لي وين ما بقاليش الصبر. بغيتكم كاملين تقراو ال message اللي غادي يبان دابا. السلام عليكم.